بديت في البقرة، بديت في وحده، واليوم تبارك الله راني في 8، وقاعد تبارك الله مصلحين. الانتاج تاع الحليب احنا عندنا في عند ال dossier مازال ما دخلناش ياك، ونخدموا الفلاحة ونخدموا البقر، فول، ملوخية ياك، عدس، كاع المصالح اللي تمشى نخدموها، جلبانه ثاني. كيما التمر لاباس، التمر لاباس حتى هو زاد مليح، والرمان راك تشوف الانتاج مليح، بصح يخمر ويطيح، ما عرفناش مازال، ما عرفناش علاش راه يطيح. دوكا موسم الشتاء، حنا خصنا، حنا بغينا نحرثو، مازال خصنا matériel. ان شاء الله يساعدونا، ولا بد ان شاء الله بدا ننتجو انتاج زين. الخير كل شيء جينا، البلاد مليحة، هنا بلاد مجهده.